عيني هسه هاي الكفة الكلوشه، انتبهوا علي، انتبهوا. هذا الجوه احنا دائما نسحبه، وهذا هيك نقول له، بس هذا يبقى على هواه. نسحب الجوه تصير الكفة عدله. سباعه هاي كلوشه، شوفي شلون عدله، قربوا عليها. هسه هاي باثنين ايديه باعت، صورين هنا. هاي باثنين ايديه، شوفوا ما اجرها، هيك اقول لها منا اطبقها، اطبقها واقول لها منا هيك اسحبها، باعوا راح تصير زيادة هنا. اجر هذا القماش، شوفوا امشي عليه، باع ايش طلع؟ طلع عدل. شوفوا هيجي، هذا زيادة يبقى هنا. اجر هذا الجوه، هاي الكلوشه هيك، هذا الجوه ينسحب الفوق على كيفكم تطبقوه بدون جر، ما تجروا، تجرون الجوه. هذا هو وحده راح ينطبق، انتوا بس تقولوا له هيجي. باعوا هذا ينطبق، تسحبون هذا الجوه. هاي الكلوشه، اذا هذا تسحبوه راح تصير ملفلفه، انتوا تسحبون الجوه هذا وهذا الفوق على هواه، هيك وحده ينطبق يطلع عدل. باعوا ما بي اي غلط. قربوا هنا على الكفة، لا تطلعين. هاي هنا فوق الحاشية اللي تبقى من جوا، باع شلون اضمها من جوا واجر القماش جواها. هاي فوق الحاشية، شو قربوا عليها، شوفوا ما قصيتها حتى الدشداشه ما تكسر. باع شلون اضمها لي جوا واجر القماش جواها، شوفي شلون تطلع. هاي بالكوي تطلع كلش عدله. شوفوا من عندها، هاي هم حاشية بعد. هاي اسحبها، دائما هاي تسحبوها وهاي تطبقوها على كيفها. هاي نسحبها وهاي نطبقها، شلون تطلع؟ بالك مكوي. هاي.